هندي ايه في ايه مالك؟ ما يبقاش قلبك خفيف كده، في ايه انت؟ يا ابني حرام عليك، حرام عليك، ده انا ما صدقت انام. كنت بحلم بكابوس احداثه منطقيه مسلي. في ايه يا يوسف؟ في ايه؟ عايزك تبدل مع خالد عشان جالي نوم دلوقتي، وانت بقالك شويه نايم يا عم، وانا شويه كده وهاجي ابدل معاك. يا ابني انتوا مجانين. انا هحرسكم وانتوا كلكم نايمين ازاي يعني؟ يا ابني ده انا مربي 4 قطط عندي في البيت لاني مش عايز انام لوحدي، ومع ذلك بخاف منهم. يوسف صلي على النبي، صلي على النبي كده وتوكل على الله. ها، توكل على الله. انا هنام، هنام واحلم بكوابيسي في هدوء. نام يا هندي، نام. تبصين لي كده ليه؟ عايزين تقسموني فرقين الجبنه اللي موجودين؟ انا باكل عشان اعرف افكر، مش عشان انا كبيركم. ما انا طول ما انا جعان دماغي مش هتشتغل. ما لو انا مش هفكر مين فيكم اللي هيفكر ونعتمد دماغه؟ بالهنا والشفا يا عم شوبري، الف هنا. يا عم شوبر، احنا مش عايزينك تقسم الجبنه، احنا عايزينك تقسم الغنيمه. مالك يا ميخا؟ في ايه على الصبح؟ ما تهدى وتقول هديت. قسم ايه بالظبط؟ مش لما نسلم ونقبض؟ ما انا بقول كل واحد ياخد منابه وهو حر في حتته ويصرفها زي ما هو عاوز. شوف ازاي ده على اساس يعني ان انت هتعرف تصرفهم. صعوبتها مش في سرقتها يا قور، لكن في تصريفها. انت برميل طرشي مش فاهم حاجه. خلي بالك يا ميخا، دي تاني غلطه ليك معايا. امبارح واحده والنهارده واحده، فاضل لك واحده. يا شوبري، ميخا اصله قلقان ان انتوا تاكلوا حقنا في الغله، وبعدين احنا تعبنا معاكم. انا قلت حاجه غلط؟ صح. انتوا بتبصوا لي كده ليه؟ بتقولوا ده هبل وكده؟ ها ايه؟ خلاص اسكت. انزل لنا يا جدع على العمار، اقرا لنا الدنيا فيها ايه، وكلم ابو رايه واعرف منه ايه اللي داير وحاصل من الداخليه، واعرف لنا بالظبط امتى نقدر نتحرك. مش هيجيب لنا تموين ولا ايه؟ ايوه صح، جدع سلكاوي. بقول لك ايه يا ده جادو، بص كده هتلاقي فلوس العيال اللي تحت في المغاره دي في الكيسه السودا اللي هناك دي. خد لك منها قد 3 ميات، وهات لنا بقى اكل وميه على قد ما تقدر. امان يا عم شوبري، بس انا مقلق حبتين. لا ما تقلقش، عدي انت بس الكوبري وامشي وسط الخلق عادي خالص. خلص اتصالاتك وخش على النت وجيب الاكل وتمك رادد. سهله على الله. السلام عليكم. انا وعليكم السلام، ربنا يوفقك. روح انا اطل على العالم اللي تحت دي. ما تجيش جنبهم، سيبهم، ومحدش يقوم ناحيه المغاره بدون اذني. وماله؟ ماشي اللي تشوفه. العيال اللي تحت في المغاره دي لا عندها اكل ولا ميه. يا عم تخرس بقى، اخرس. في حاجه يا ابو وفاء؟ انا كنت بقول لا مفيش حاجه. اتفضلي يا بنتي. ميرسي قوي. وانت يا اميره يا بنتي اتفضلي. شكرا قوي يا عم طلب. الشكر لله. شعبان مزنوق قوي قوي، ممكن تجيبني مكانك؟ اتفضل يا استاذ هند. انت انسان بجد. نكيب ممكن تجيبني مكانك؟ مزنوق قوي قوي. طب انا مزنوق قوي قوي. طب ما شعبان جابني مكانه، هاتني انت كمان مكانك. علشان شلاحف. عشان ماله؟ شلاحف وانا مش زي. لا على فكره انت شلحف كمان، وشلحف كبير قد كده.
تحترم نفسك بقى يا بنت. انت بتكلمني انا كده؟ ايوه بكلمك انت. جراية محدش عارف يلمك ولا ايه؟ جرايه في ايه؟ بس انت الواحد لما يدافع عن حقه بتزعله ليه؟ وعايز ياخد مكاني في الدور ليه؟ زنقته غير زنقتي؟ يعني انت عايز ايه دلوقتي؟ عايز ياخد مكاني في الدور. حقك، بس انا هفوتها لك المره دي. لو اتعاملت مع حد تاني كده مش هسيبك، فاهم؟ تعالى يا هند ابني، تعالى مكانك. اقف. ايوه انا. تعالى حبيبي، تعالى مكانك. ده ايه ده الواد ده؟ انا خايفه منه اكتر من العصابه. اهي ركا خرجت اهي. مش في مشكله؟ لا لا مفيش اي حاجه. ده اللي عايزك.